ايش قولكم في كعبات كريب مشخشخين بالشوكولاتة يهبلوا بالبنة باش يحبوهم صغار وكبار. اليوم باش نعملوها مع بعضنا بأسهل طريقة وناجحة 100%، خفيفة وتجيكم كيما اللي نشروها من برا وإلا خير. تبعوا الفيديو باش تعرفوا كيفاش حضرتها. في صحفة صبيت 250 جرام فرينة ما يعادل زوز كيسان، فانيليا ورشة ملح، نخلطهم مع بعضهم ومن غير ما نزيد السكر باش ما تجينيش حلوة. كملت 3 عظمات وبال fouet نبدا نخلط بشوي بشوي ونبدا نصب في الحليب. استحقيت 500 مليلتر، نصبهم تدريجيا، كل مرة نصب شوي ونخلط باش ما تتكتلناش الفرينة ونتحصلوا على خليط صافي. نكمل ب50 مليلتر زيت نباتي والا زبدة كما تحبوا ونعاودوا نخلطوا ونتعدى نطيب كعبة الكريب من غير ما يرتاح الخليط. دهنت ال crêpière متاعي بشوية زبدة، تنجموا تستعملوا مقلة ما تلصقش، ونصب louche من الخليط في ال crêpière وفيسع فيسع نوزعوه على جناب ونطيبوها من جهتين. نكملوا الكمية الكل بنفس الطريقة. وهذه الكريب متاعنا حضرت، تجي خفيفة وياسر بنينه، تنجموا تحشوها بالعسل والغلة والا بالشوكولاته. خديت كعبه الكريب حطيتها في ال crêpière وهي سخونة، نحط عليها الشوكولاتة، نرجع عليها جنب الصيني، نزيد الشوكولاتة مرة اخرى، حطيت ال banane، شوية لوز مهروش، ونرجع على جناب كما تشوفوا باش نتحصلوا على مثلث. حطيت حمرتها شوية على الغاز وزينتها بنوعين من الشوكولاتة، شوية فستق مهروش، وتجيكم بنه على بنه.